لي على الدار، غادي نجاوبكم على بزاف ديال الاسئله. ما عطيها شي سؤال. وما فيها باس الواحد يعرف ونعرفوها كيفاش تشرى الدار. مع الخدمة ديالي يقدر هاد الشهر هذا نربح 20 مليون، ولا هاد الشهر نربح 10 مليون، ولا نربح 5، والشهر الجاي نقدر نربح zéro، فهمتوني؟ والناس اللي قالوا لي شحال شريتي الدار ديالك اشيماء، راه كبيرة تبارك الله، الزينة ديالي vraiment كبير. هانت ديري لها abonner وديري لها like وقولي لخواتاتك يديروا الاشتراك وديري معاها المزيان. وحتى تشوف العيالات علاش قادين، وحتى راجل هما دايرين تسوق نفسك الاقتصادي. عرفت اش دير؟ وانا ضربني بحال هذا. انا جاية غنقطع ال chantier، ويدي واحد مرسيدس، مرسيدس كحلة وما يحلو الشرجم، ويقول لي واحد الدري: اختي اختي، ما عرفت فين الشك، وانا نقول ليه: وقال خويا شتيني في اليوتيوب. ها انت واضرب ورا فين ضرب، وما تكونش شي ضربه قاصحة، راه عارفك نتايا، راه يديك بحال الباله. اتكيس عليا شويه، اش وقع ضريبة صغيره. والله العظيم الا دا احسن فيديو جبتيه، وشحال وانا كنتسنى في هاد الضربة هادي. يلا ضري واحد شوية من هذيك الجهه، ضري شويه، اش بغيتيها، في الفم ولا في الظهر؟ ولا سولو قول لهم راه طاحتها في الكوزينه. يلا وجدي راسك، شحال بغيتي الضربه، ديال 3 ايام ولا ديال السيمانه؟ وقال غادي نخليك شهر. وال moustache عافاك ما ديرهاش، تراك راجل حنين وظريف، ماشي بحال هادوك. الله يخليك ليا، كاع ما تضربني، انت راك ال numéro 1 في الرجاله. ها انت تشوفي ال numéro 1. وال moustache راه ولات كتبان ليا غير دارنا، تاج درتي ليا وصافي، ما بقيت غادي تشارك مع حتى شي واحد، غادي نتفرج برامج الحيوانات. ومراتي العزيزه، واش انا قد نضربك؟ هذاك راه البرد ديال يدي داز من حداك وهو يطيحك، واما كون ضربتك face كون راه ما فقتيش دابا.